الحمد لله، والله تعبنا مش من السنة، من عامنا وقاعدين نخدموا، ما وفقناش ربي في ال championnat السنة. خدمنا على رواحنا، جات معناها ال victoire جا ديما في ال coupe، عاونا بالكدا. الحمد لله، هذا فرحنا الجمهور هذا اللي عنده 21 سنة ما فرحش. الحمد لله دخلنا الفرحة لقلوبهم، وهذيك اهم حاجه. شوف، طرح المستير لعبنا للاخر، ما وفقناش ربي، ومعناها واحد تعب برشا في ال championnat. الحمد لله مشينا للكاف، ما يسالش، ان شاء الله تو واحد يزيد يخدم على روحه، والجمعية هذه يزيد كل تخدم على روحها، ونشوفوا الملعب التونسي افضل. الحمد لله، والله واحد قاعد يخدم على روحه ويحاول يحسن من روحه باش يفيد جمعيته. الحمد لله تعب برشا والله من اول العام. ان شاء الله واحد ديما يعاون جمعيته ويقدم افضل القدرة. والله ما فما حتى يستعرف، والله ما فما حتى شيء، وانا مازلت على ذمه الملعب التونسي، ما فما حتى شيء، ما فما حتى شيء.